السلام عليكم. نتمنى تكونوا مزيانين. معكم عصام تعليم. اليوم غادي نشوفوا لا بارتي 3 تاع لو شابيتر 6 دو لا بواط ا ميرفي. نكملوا الشرح على بركة الله. فوالا شي بوان. معليش نديرو حتى لهنا. Toutes les misères qu'elle m'avait fait subir كاع غنهضر على زينب. كاع المآسي اللي خلاتني كما نقولوا أتحملها ولا أعيشها subir. Je pardonnais à son chat, سمحت حتى للقط ديالها qui était revenu après s'être débarrassé de son collier واللي حتى هو ولا مور ما كيما نقولوا همل داك الكوليي اللي كان داروا داك الكوليي قلنا في الفيديو اللي فاتت غيبكي. فوالا débarrassé هي تخلص من شيء ما. qu'il était revenu عاد. فوالا ما بيل شين دور، ديك السلسله نتاع الذهب ديالي اللي كانت زوينه. هي ماشي دور، هي غير كوير، هي غير نحاس، ومن غسلها ردها نحاس من يكون نقيبا بحال الذهب، هو راه حاسبها ذهب. جو باردوني او ماردي ديتر دي جور ترو لون. كنسمح دوك الايام، كنسامح دوك ايام الثلاثاء اللي كانت تكون طويله. على باغيت دو كوغناسيي دو موردر سي سوفون لا chair fragile de mes oreilles. وكنسمح حتى لهذيك داك الزلاط اللي قلنا كان يضرب بهم داك الفقيه، كان يضرب به التلاميذ تاع العمود هكا ديال السفرجل، واحد العمود هكا وكان يضربهم به. موردغ سي سوفون، واللي كانت موردغ يعني كيما نقولوا تاكل. سي سوفون غالبا لا شير فراجيل دو مي زوغاي. لا شير فراجيل، لا شير هو اللحم، يعني ديك اللحمه الرقيقه تاع ودنيه تاع يعني ديك الغشاوه اللي عندنا في الودنين. Je pardonnais au jour de lessive d'être particulièrement froid et triste. كان سامح حتى دوك الايام تاع الغسيل اللي كانت تكون بارده وحزينه. انا راه تفكر النهار اللي دابز تمو مع ديك الرحمه وناض ديك الحياه دابزو على الصبان. Je pardonnais tout au monde. كان سامح جميع العالم. ou du moins à ce que je connaissais du monde، ولا او على الاقل دوك الناس اللي كنعرفهم في هذا العالم. فوالا فرحان، لازم يكون فرحان كي يسمح للناس. Je laissais ma mère vaquer à ses multiples besoins avant de se préparer. نشرحوا بعدا باش Je laissais ma mère vaquer à ses multiples besoins. خليت ما vaquer تتوجه نحو ولا تمشي، يعني خليت ما تمشي تقابل multiple besoins، يعني الاعمال ديالها مختلف الاعمال ديالها. عندك عارف التصبان، العجين، الغداء، كاع هاد الحوايج اللي يديروهم مواتنا رباوات البيوت. avant قبل de se préparer pour sortir، باش نوجدوا باش نخرجوا. et je montais sur la terrasse، وانا طلعت للسطح. je montais sur la terrasse où personne ne pouvait me voir، في ديك البلاصه اللي او بيرسون حتى واحد ما يقدر يشوفني. éparpillé aux quatre vents، كيف نقولوا éparpillé يعني مبعثر، كيما نقولوا هكا يشطح في جميع الاتجاهات، مربج، يعني يكون على طبيعته كيف نقولوا. aux quatre vents l'excès هي الزياده ولا الارتفاع دو جوا، زياده الفرح، لو جوا dont je me sentais débordé. وداك اللي كيخلي وداك الشيء اللي خلاني نحس، اللي حسيت به كيما نقولوا غادي ويطلع ديبوردي، كيما نقولوا انطلق، زاد هكا. جو كوري، جو شونتي، بقيت نجري، بقيت نغني. جو باتي فيولومون لي مور، لدرجه انني غلبت. جو باتي تفوقت او هزمت، فيولومون بعنف، لي مور الاحيط، افيك اون باغيت بواحد الزلاط، واحد العمود. تروفي لا، صبتو تما يعني في التراس. بار لو بلو اورو دي هازار، واللي كانت واحد كيما نقولوا مفاجاه رائعه. لا باغيت كيما نقولوا بحال راه يدابز مع الحيط، بزاف الصغار راك عارف راه يتخيل منا. لا باغيت دوفوني ان صابغ، داك العمود ولا سيف، صابغ سيف، ديجا شفنا هذا لو مو. جو لا مانيي افيك ادريس، مانيي افيك ادريس كيف نقولوا بقيت مانيي يعني باليد ديالي، لا ما يعني نخدم به بيدي بواحد الاتقان، افيك ادريس.
joue pour fonder des ennemis invisibles. Pour fonder ذبحت des ennemis invisibles أعداء غير مرئيين. جو كوبي لا تيت او باشا، قصيت الراس ديال الباشوات، لي باشا قلنا. او بريفو قلنا هما هذوك رئيس جمعية التجار ولا رئيس التجار ولا دي مارشون اي دي لورس عفوا اي دي اي الوغ سبير قلنا هما دوك التابعين، دوك الناس اللي كيتبعوا الباشا، كيف نقولوا بحال حنا اليوم المرده ويتمشاو مع دوك الناس تاع المخزن، هكا يكون يتمشى القايد ولا الباشا ومع هادوك المخزن. وي لا باغيت دوفوني شوفال اي جو بارادي. داك الباغيت صافي ولا حصان ولا شوفال. شوفال هو الحصان. اي جو بارادي وبقيت نطوف به نحوس به. تورتيون دو ديغيير. تورتيون كيف نقولوا يتلوى من اللور. فاش هذوك فاش تكون راكب هكا على الحصان زعما بحال كيمشي هاك ويمشي هاك يمشي هاك يمشي هاك بحال يلعب في الطريق. لونسون دي رياد يطلق دي رياد هي ديجا شفناها. ركول بحال هكا يركل دابا الحمار ولا العود ولا البغل كيركلوا بالرجل تاعهم. فوالا. جيتي لو كافاليي كوراجو. كنت ذاك الكافاليي هو يا ربي اللي كيركب هكا على العود. فارس فوالا فارس. كنت فارسا شجاعا. اللي كيركب على العود وهو شجاع وداك الشيء غاولو الفارس، رياضة الفروسية. جيتي لو كافاليي كوراجو. كنت الفارس الشجاع. فيتو دون جلابة عفوا فيتو دون جلابة ايماكولي. لابس واحد الجلابة ايماكولي نقية يعني جديدة، تبان جديدة. اي دان جيلي اسوتاش ولابس فوقها واحد الجيلية كيف نقولوا مزوقة ولا بحال دوك راه يهضرنا على الناس تاع بكري بحال هكا في المغرب وفي كانوا يلبسوا هكا الجلالب ويلبسوا فوقهم يديروا فوقهم هكا واحد الجيليه. انا عقل على جدي كان يديرها البالطو ولا لا ماشي البالطو، جيليه هكا تكون زرقاء فيها الجيوب بزاف، يديروا فيها الساعه يديروا فيها الفلوس. الوغ هذيك هي. ما ساكوش برودي مو تيغي ليبول. لا ساكوشه ديك الساكوشه اللي قلنا يلبسوها لي فاكونس هكا فاش يجيو ولا الناس اللي يبيعوا يلبسوها ساكوشه يديروا فيها هكا الصرف ولا برودي يعني قلنا مزينه. ديجا فات علينا هذه الكلمه شحال من مره. فوالا. مو تيغي ليبول كانت تجبد لي الكتف ديالي لحقاش كان داير هكا. طون ما بروفيزيون دو كاروش دو كارتوش بيزي لورد. لحقاش ديك البروفيزيون الغذاء ولا المؤونه ولا كانت في واحد الكراتن كارتوش بيزي لورد كانت ثقيله. جو لاشي ما باغيت رميت ديك لا باغيت ديالي يعني ديك العمود. جو ديغرانيولي ليسكاليي حوت الدروج بور ريبوندر على لابيل دو ما مير باش نتكلم للنداء ديال الوالده ديالي. كون جو لافي اونتوندو فاش سمعتها. il me traitait déjà de juif كانت الغاليه اليهودي. جويف هما اليهود يهودي. دو شيان قالوا الكلب المجراب قالوا مجرى فيه الجرب. et de bien d'autres noms peu flatteurs وايضا اسماء اخرى كما نقولوا اقل اطراء يعني فيهم المعايره يعني صفات ما كانتش تعطيهم مزيانين. فلاتور بو فلاتور يعني الاكس تاع فلاتور. سولا ne devait pas être son premier appel. باينه هذه راه ماشي المره اللي لغات لي يعني ما حدها وصلت قالت لي اليهودي. et la vie du comme toujours m'appâté par des mots gentils. في الاول كت كيف نقولوا ما باتي بحال تغويني ولا تغريني باغ دي مون جونتي بكلمات ظريفه. دي فراز دو جون اسكو مون شريف اسي جوي. واش الشريف ديالي باقي يلعب. هذه هما الكلمات الظراف اللي طلع لهم فيها في الاول. مون شريف نو فوتيل با ريبوندر ا سا مامون. الشريف ديالي واش ما بغيتش تكلم لامك. ديسون فيت مون شريف هود في الساعه الشريف تاعي. كونتون بور que attends-tu pour descendre. شنو راك تستنى باش تهبط. تيت دو ميل راس البصله. بدات هنا شويه تقصح مع شويه.
tu ne m'entends pas ان افاس دو غودرون يا واش ما تسمعنيش يا الحمار اللي الوجه ديالو داير بحال الغودرون يعني كولور ديالو مايل الكحوليه مسخ يعني كو تاريفتي لشيان قالو شنو راه صاري لك هذاك الكلب المجراب اتون كو جو مونت تو شيرشي سنا باش نطلع نجي نقلب عليك جويف سون دينيتي يا اليهودي اللي بلا ما تحشمش هكا بلا كرامه ولكن ما قصدتش الكرامه يعني اللي ما تحشمش فوالا دون لا فييفر دي جو خلال يعني فاش كان يلعب ديك السخونه نتاع اللعب ليفغيس دو لا كافالكاد ليفغيس يا ربي ايفغ كيما نقولوا سكران هكا وايفغيس يعني كيما نقولوا السكر هكا دو لا كافالكاد تاع داك الجو ديك فاش كان يلعب جو نافي با اونتوندي توت سيت اوريزون ما سمعتش كاع هذاك النداء اوريزون ولا الدعاء ولا هاد الدعاوي ولا هاد الدعاء ولا هاد المعايير اللي هتقول لي سو لي تيرم انسولتون فقط الكلمات المهينه انسولتون دو جويف تاع اليهودي et de chien galop والكلب المجراب m'avait brutalement jeté dans le monde du réel هذيك الكلمات brutalement بوحشيه جوتي رماتني في العالم الواقعي je rejoignis ma mère انضممت لأمي l'oreille basse وأنا حاط هكا راسي ودنيا le coude levé en bouclier pour parer à toute tentative de violence شنو بغا يقول لنا هنا زعما هكا فاش بزاو الصغار فاش ما تضربوا فين كتضربوا كتعطيه بسقله الور هو هاود وحاط راسو مطلع هكا داك اليد ديالو الكود ديالو هكا ومقارضي به على وجهه باش الا عطاتو بسقله ما تحفلوش لوجهه والحنوك تعطيه غير اليد هادشي اللي دار بور باغي ا توت تونتاتيف كل محاوله محاوله تاع العنف دو فيولونس فوالا ما مير tout en me reprochant ما وهي تقترب لي avec véhémence véhémence يعني véhémence عنف ولا هكا عنف ma conduite ساقتني se contenta de me prendre par les épaules et de me secouer كيما نقولوا دارت هكا من الكتاف ديالي جبدتني سكوي كيف نقولوا بحال اللي جبدتني بواحد العنف بعنف بحال اللي قصحتني كيف نقولوا elle était prête pour sortir كانت واجده باش تخرج drapée dans son حايك بلون وهي كيما نقولوا ملويه في ذاك الحايك ديالها البيض من بكري كانوا يديروا الحايك دي بابوش نوار نعايل ولا بالغا ديالها كحله او بيي لابستها في رجليها elle se hâta de se voiler le visage كيما نقول elle se hâta تسرع يعني في الساع se voiler le visage le voile كيما نقولوا بحال اللي تخبي ولا تدس داك الوجه ديالها étroitement يعني نيشان بواحد الكوتوناد واحد القطعه قماش بلونش اون بارتيم واحد القطعه نتاع القماش بيض كيديروه النساء باش يديروا داك الحايك كيديروا لها واحد الكتانه باش يدرقوا على وجههم اون بارتيم وخرجنا الثقافه المغربيه القديمه فوالا رانا هنايا عفوا رحمه لا بريا دو سو رونسينيي رحمه جارتها يعني لا بريا توسلت اليها دو سو رونسينيي باش تستفسر رونسينيي يعني باش زبيده تستفسر sur les prix actuels des tissus باش تستفسر لها على الاثمنه تاع الثوب notamment sur le prix de cette mousseline appelée persil وايضا باش على واحد البري نتاع واحد الموسلين واحد العجينه نتاع هكا كيلغاو لها البيرسيل مصنوبه واش مصاوبه بالبيرسيل ولا لغاو لها البيرسيل المعدنوس فريمون ما فهمتش شنو بغا يقول لنا هنا اكزاكتومون اي دو سو ساتان على مود واحد ساتان على مود بحال السوميج نسى ديك الكسوه الداخليه نتاع النساء اخطيني من الكسوه الملابس الداخليه كاع السوميج هكا كيلبسوه ينعسوا فيه ولا واليوم راهم يلبسوه حتى برا المهم هكا هما كانوا كيلغاو له هكا ساتان على مود qui portait le joli nom de bouquet du sultan واللي كانوا يلغاو له كيما نقولوا بوكي ديال السلطان هذا بحال السوميج nous avions déjà parcouru un certain trajet حنا ديجا قطعنا واحد الطريق طريق nous arrivions presque au tournant de la rivière حتى جينا حنا ندورو في القنت يعني نتاع الزنقه كون لا كنزه لا شوافه نو رابولا فاش تما لالا كنزه يعني الشوافه لغات لنا ولا هكا ريش لغات لنا يعني باش تفكرنا
ma mère repugnait à faire le chemin. كرهت تما أنها تولي تشد ديك الطريق. Et lui demanda de loin ce qu'il voulait. قالت لها قولي لي من البعيد شنو راكي باغيه. De la maison, la principale locataire من الدار، ديك لا برينسيبال لوكاتير المالكه الاصليه ديال الدار. مانيفيستاسيون اتونسيون، اظهرت كما نقولوا، قالت لها على النيه ديالها، لاتونسيون ديالها شنو راها باغيه. دو غونوفلي انها تجدد لو ستوك يعني داك التخزان ديال سي روب دو كونفريري، دوك اللباسات ديال الكونفريري، ديك اللي كنهضر لنا عليها في الاول، ديك تاع الاخويه، ديك اللي كنديرها كالحضره والشي ديال القناوه، هذاك الشيء بغات يعني لباسات جداد. Et lui fallait un nombre important de coudées. كانوا خاصينها واحد لي كودي، واحد كيما نقولوا دروعه، الدروع ديال ساتينات نوار، ساتينات نوار بحال القطن، داير بحال القطن، بور كالمي باش تهدأ لومور المزاج دو غران جيني بيان فيزون تاع كيما نقولوا داك بحال الشاف ولا العبقري تاع ديك لا كونفريري، بيان فيزون داك المحسن، داك الانسان المحسن، لو روا بالاحمر، الملك اللي سميتو بالاحمر. فوالا صافي قربنا نكملو. دوبوي كيلكو طون، مورها بوقيته، اي سونتي اوسي ان مال سورنوا، حسيت واحد المال سورنوا، يعني كما نقولوا سورنوا، يعني بحال كيفاش نقولها، بحال قافز، بحال حشاي، بحال هكا، واسع الحيله، ماكر. دو à l'action de الأميرة، من خلال العمل تاع الأميرة، يعني التصرف ديال الأميرة، حست بالخبث وداك الشيء، يعني باش بغيت تشري هذا. pour faire cesser le mal، باش توقف سيسي، قلنا توقف، سيساسيون توقف، pour cesser le mal باش توقف الألم. une robe، واحد اللباس، d'un jaune de flamme، واحد الأزرق، فلام فيه، فلام فيها كنجومة، سافيغي نيسيسير، هذاك راه ولا ضروري، يعني خص هذاك الغوب. Il avait bien سيدي موسى à satisfaire، كان عندها هاد سيدي موسى باش كيما نقولوا à satisfaire، باش يشبعها. Sa couleur était le bleu roi، اللون ديالو كان الازرق الملكي. Mais la robe de l'année derrière pouvait encore servir، ولكن داك اللباس ديال العام اللي جا، العام اللي فات، يعني باقي يقدر يكون شويه سيرفير، يخدم. دون لارجون ا مون في، عطي الفلوس لولدي، قالت لها هكا بواحد بزاف. فوالا هنا نكونوا كملنا هاد لابارتي. نتمنى تكونوا استفدتوا. اذا استفدتوا بالفيديو ديروا جيم الفيديو، اشتركوا في القناه، ما غاديش ياخذ لكم بزاف تاع الوقت، وبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء تاعكم، وهذا الشيء اللي كاين. بون كوراج، الله يسهل عليكم يا ربي. السلام عليكم.